تي وين التبسيمة الاولى حاجة. J'espère que vous allez bien. تحية تانية يا رب العالمين. ما فهمتش حاجة واحدة برك، وعلاه كي تلعب بينا نفسنا الأمارة بالسوء، فهمتي، ولا يلعب بينا الشيطان نروحو نجري طول، نروحو نجري ولهم طول، نقولوا باللي قال علينا ربي وكان الإنسان ضعيفا. عن بالي بصح وعلاه ما نديروش حتى كيما نقولوا effort هكا تاع قوة هكا عجل ربي سبحانه، parce que عن بالنا بلي ربي هو الرزاق وربي هو كي شغل الراحة النفسية وربي هو كلش. وعليها نروحو نجريو طول ونغلطو؟ وعلاه مسقسيتوهاش هدية لرواحكم؟ ما سقسيتوش لرواحكم وين رايح باها؟ انا كل يوم par exemple تنوض انت تشري حق الكعبة ديريك هديكا، ولا تشري كيما نقولو شرابك، ولا تشري الزطلة تاعك، ولا تتلاقى كشغل مضمة باه تزني معاها، ولا كيما نقولو تروح مع صحيبك باه تسرق، ولا تروح دير. مسقسيتيش هكا انك تقولها ساعات هكا حبسي حبسي، ربي قاعد يشوف فينا، حنا نقدروا نعوارو بصح ربي لا تأخذه سنة ولا نوم. مسقسيتيهاش، ما قلتلهاش يا بنتي وين رايحة، يا نفسي وين رايحة، يهديك ربي وين رايحة، او اليوم غدوة كاين حساب. إنا لله وإنا إليه راجعون، هو اللي خلقنا وحنا ليه راجعين. ويدا ال corps كامل أو ما إلا هدية من عند ربي. وعلاه نفزدوه بالذنوب؟ وعلاه نخمجوه بالذنوب؟ كل واحد فيكم يسقسي روحه وين رايح. والله العلي العظيم مني انا وروح كل واحد يسقسي فيهم سقسي، كل واحد فيكم يسقسي روحه وين رايح، انا وين رايح بها. Surtout الانسان هذاك الذين نسوا الله فانساهم انفسهم. تصاي نساو باللي كاين رب قاعد يشوف، نساو باللي رب قاعد يسمع، نساو باللي ربي عالم يعلم بالقلوب، نساو باللي ربي خبير، نساو باللي ربي منتقم، نساو باللي ربي عزيز. فهمتي كيف ما ربي عزيز وانت قاعد تخربش له في يرضو. كل واحد يسقسي روحه وين رايح. كي تسقسي روحك وين رايح لتما تفهم باللي ربي سبحانه قاعد يشوف فيك، تفهم باللي ربي قاعد يسمع فيك. لتما طيح درجة c'est obligé ليك ترجع شوي. ياسر مهدي زدتي لها، ياسر يا فلان زدتي لها، ياسر وين رايح؟ لكن على الراحة النفسية، أي مش على الراحة النفسية في الشراب وليريكا والزنط، تك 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 ديرهم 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 وما تنساوه. فهمتي؟ تلقى روحك دخلتي في ال corps، سمعتي ضريتي وليتي كي كل يوم وانت هكا ماك فاهم فيها شي، الواقع تاعك مش كعايش وما عم بالك بوالو. فهمتي الحكاية؟ الراحة النفسية هي الراحة اللي تلقاها ما بينك وبين ربك. كيما جوعتي في رمضان كيما تجوع في روحك، وروحك ما تقدر تعمرها غير بربك سبحانه، parce que هو اللي خلقك. كي ترجع له ترتاح. فهمتي؟ في حاجة واحدة أخرى، في قضية السرقة وفي قضية الكذب وفي حوايج وكذا وكذا وكذا، ما عم بالكش بلي ربك هو الرزاق، ما عم بالكش بلي اللي كذبتي عليهم الناس ولا كذبتي على روحك وكذبتي على ربك. ربك هو قاعد يسمع فيك ويشوف. سمعتي؟ لكن حاب يطيح الناس بالكذب تاعك ودرك يطيح الناس، لكن ما حبش يطيحهم درك يكشفك normal. الزنا والقعدة الخلطة الزايدة وكذا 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 وكذا. ما قلتيش لنفسك هكا باللي او درك يجي نهار ودرك تتزوج؟ فهمتي؟ درك يجي نهار ودرك تتزوج وتولي مرتك حرط لك، وتولي مسكن لك، وتولي انت مسكن لها. فهمتي؟ وعلاه تسمى انت درتي يقين بانك شغل شفتي سهلة تا انك تروح تزني يكا وترقد وتدير وتعمل وكذا، وما شفتيش باللي انه قادر تصبر ربي يعطيك مرا de top خلا وربي يرزقك من واسع خلا. وعلاه مسهلين الحرام ومصعبين الحلال. احنا اللي مسهلينه وحنا اللي مصعبينه. مش نقولوا الحرام هو سهل والحلال هو صعيب، لا، نحنا حاسب روحك قولها والرايحة، سمعتي؟ ومن بعد كي تفهم الحاجة دي نفهمك حاجة واحدة أخرى. قال ربي سبحانه: والذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. ما تخليش روحك تدخل في جلد الذات. ندمتي تسمى كتبتي، عاود حياتك من جديد، ما تبقاش ترجع لورا وانا ويني درت ويني عملت وكذا وربي ما يغفرليش وكذا وما نقدرش نقبل ربي ونحشم وكذا. انت وكنت هز يديك الرب سبحانه يحشم ربي انه يرجعهم لك فارغين. كيف ما تحشم انك ما تقبلوش، احشم بذنوبك اللي درتيهم، ما تحشمش انك تقابله. ففروا الى الله، ارجع له وقعد معه وقول له يا ربي سامحني، زدت لها، يا ربي يغفر لي، يا ربي كذا كذا. درك يتوب عليك ويبدل لك سيئاتك حسنات. عمر بن الخطاب جاهم فرحان قال لهم انا عن بالك باللي انا اكثر واحد ربح فيكم. وعلاه؟ قال لهم parce que انا تبت، فهمتي؟ وكي تبت بيدل لي ربي سيئاتي حسنات، وانا في الجاهلية كنت اكثر الناس سيئات، فما بالك حنا، فما بالك حنا في وقت الفتن وفي وقت التعب وفي وقت أتى الإسلام غريبا وسوف يعود غريبا، طوبى للغرباء. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. أرجع برك، فهمتي؟ أجر العامل منا ب50 من الصحابة، قالها رسول الله عليه الصلاة والسلام للصحابة، فهمتي؟ وعلاه؟ parce que رانا في زمن صعيب شوي، c'est vrai صعيب، بصح مشو صعيب عليك انت. وعلاه؟ parce que ربي يكرمك وربي يعطيك عقل. افلا يعقلون، افلا يتذكرون، افلا يتفكرون. خمم، عاود حساباتك، ارجع ربك وخلاها اللي عند ربي مش هو بعيد. والحمد لله يا رب العالمين. toujours قول وين رايح انا.